اما عندنا واحد الفيديو بغينا نديروه تاع الشباب هذا اللي بغى يروح الروس ومنا. انا راني شفت واحد الفيديو في اليوتيوب، واحد شاب شو راحوا l'agence يدوا معلومات على الروس هذه، البلاصة هذه يسقسوا على ما على باليش، يسقسوا على صوالحهم، حاجة اللي تهمهم تما شايله، ما لقاو والو، ما لقاوش كاع حاجة اللي تهمهم، لقاو كاشيرات قاعدين مساكين. هيا هما عندهم نسبه قليله تاع رجال وبغي يخلطوا الدم، خصهم دم تاع زعامه، بغي يخلطوا الدم، يدوا حاجة من عند الجزائريين، ما en tous les cas من عند العرب ولا علينا. هذاك الشاب سمعته في الفيديو يهضر يقول باللي انايا نديها روسيا. انت اللي تقول نديها روسيا، انت تحمل المسؤولية تاع الكلام تاعك ولا قلتها صافي دير راك مقتنع، عندك افكار صحيحه ولا انت راك خارج على سنة الله ورسول الله؟ انت كي راك باغي décider باش تدي روسيا، تدي روسيا ياك انت راك تشوف فيها غير هي روسيا، انت تشوف غير في عينيها ووجهها شعرها صفر طويل وشابه وكيما راك تتسخايلها انت. est-ce que انت هاد المسؤولية هادي تاع الاولاد اللي غادي تجيبهم معاها، est-ce que انت تتحمل هاد المسؤولية؟ est-ce que هاد الاولاد هادو غادي يطلعوا بسنة محمد صلى الله عليه وسلم؟ ها غادي يقولوا يعرفوا ما قال الله وما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، ها وغادي يعرفوا بالحلال. انا خايف لا انت عليك، انت غادي دير كروه، تعلق دير سلسلة دير كروه وتولي انت ماشي روسي. غادي لا هما روسيين عندهم عقوليه وعاقلين وعايشين ال niveau تاعهم وعايشين المستوى تاعهم وعايشين الديانة تاعهم. انت غادي تولي vagabondage تاع الديانة تاعهم، غادي تروح حاجة الاولى اش دير انت هنا غير تجمع غير على شط البحر، يجيو من المغرب دير فيزتا ياك، انت تروح الروس غادي تولي تشرب الفودكا، هذه حاجة الاولى هذه تشربها فودكا تشربها، الا كنت ما تشربش غادي تولي تشرب. و en plus ثاني غادي تدي وحده روسية، روسية نتايا غادي تجيب معاك ولاد ولا من غادي نتايا تولي تخدم وتوكلها وتسمنها ودير معاها ولاد، وهذا ما كان. بصح انت ما راك دي اجر مع ربي، ما راك منها ما راك ما عندك حتى علاقة مع ربي في نصف الدين وفي امور هادو تاع سنة الحياة هادي. كاين رسالة بين العروسين، انت ما عندك حتى رسالة. انا ننصحك خويا في سبيل الله، وسمحوا لنا خوتنا الجزائريين، والله سمحوا لنا maximum، هذه حاجة تهمنا حنا دوك. حنا كلنا قبور، ما تهمنا لا مرداسه لا la belle vie لا والو. حنا على بالنا الوضعية تاعنا في البلاد باللي حنا situation كاع ما كان حاله، على بالنا باللي حنا عابسين علينا، رانا عايشين بفضل الله الحمد لله يا ربي. ما نقولوش باللي زعما انسان يكون عنده فيروس غير في راسه، يكون عنده افكار، يفكر شوية مليح ويتكل على الله، ربنا اكرم سنة. هذا ما كان خوتي. هي قضية انا شوف بغيت تعيش هاني مش غادي دير الدولة في راسك، former روحك خويا، دير ديبلوم، تكل على الله، خدم. كاين شباب هنا ما شاء الله تشوف انت تنخلع من عقلك مالك، تشوفه ما تامنش باللي يريح معاك شو ما يعطيكش عقليته، خاطر ما عندهاش، هو في حاله وانت في حاله. انت راك تمشي شعرك تشوف المراية، بصح هو لا، هو صباح ينوض يخدم يهمبر منا، ما نجمش يتاكل معاك، ما نجمش يبلونجي معاك، خاطر بغى يحكي معاك في امور تاع خدمة انت ما تفهمهاش. هذه هاد الناس قلال ما يبانوش، كاين ناس soudeur، كاين واحد soudeur، كاين واحد menuisier، كاين الناس الله يبارك زعما كان اللي يحفر، كاين ناس داخل خبزه وشابين و des artistes والله يبارك ومتزوجين ببنات بلادهم. انا هادي زعما روسية، زعما تقولي روسية، زعما ايه روسية، ايه روسية، خلي بنت بلادي، بنت ديني، مسي علينا الرسول صلى الله عليه وسلم، خلي هاد ولا حاجة عظيمة هادي مالك. روندي انا روسية، زعما كي روسية غادي نديها الهدف تاعي شابه، هذا ما كان. انا خلي بنت بلادي خويا، تحيا بنت بلادي، وكاين بنات فاميليا وكاع شيرات هادو صغارات اللي طالعين كاع عندهم عقلية ناقصه، وهادو المشاكل والفتن تاع امور طلاق منا الشيطان الله ينعليه ويخزيه. لازم بشوية بشوية يعطي l'espoir مرته يفهمها، هي بلاتي احسن فهمها، اليوم غلطت غدوه تزيد تغلط، اليوم غد ما تغلطش غدوه دير ولاد. كاع امهات جزائريات كاع كانوا يزوجوا بناتهم، من بناتهم يجيبوا تزيد عندهم الزيوت، يجوا ما يتكلفوا به امهاتهم، والبنت راهي تتعلم وحده تبدل وحده ورانا عايشين، والراجل ثاني راه يتنقى يتنجر واللي يستعقل واللي يخاف واللي يدخل دارها بكري. هذه هي الرحمة. انت بغيت روسيا واريني ولاكوس وكاو batterie تاع قلبك خاوية، بسم الله ينسوك عليها من تاكل انت، هذه زعما garantie لك تاع الروس. روس انت هاد الروس، هاد الروس حنبوك مانيش عارف هاد الدولة تاعنا كي هذا قبلت هاد بدون تاشيرة ومش عارف، ما على باليش علاش تفاهموا، ولا هما عندهم coupe du monde راهم يوجدوا، راهم يوجدوا. ها وعطاكم في روسيا، عطاكم بلاصة زعما دار لكم حدود باه تجو هنا. ها الجزائر من يدخلوا لها الاجانب يدخلوا لها كيما يبغوا، يروحوا الصحراء، يروحوا منا العاصمه، يجوا البحر، يجوا اندلس، يجوا الوهران، يجوا عنابه، يجوا l'Algérie، يروحوا بجايه، يروحوا منا يحوسوا كيما يبغوا. بصح انا جزائري تقلع لي فيزا تعطيني زعما espoir، زعما تماك تعطيني une chance، هذه une chance انت بالنسبة لك انا. ايوا تقول لي انت عندك هذيك المنطقة تروح لها، انت عندك بيت باش راك تزيفتني تما انا en plus ليهم درامي هذوك صوالح فوق الشبعه. انا الروس نشري سيدي نسغلها document بزاف عليا، واش ندير روس انا؟ شي نروح ندير روس، شي نروح ندير روس انا. هاد الفيديو نقول لكم شباب الله يهديكم، والله العظيم الله يهديكم، خمو مليح. الحاجة الاولى اللي نوصيكم عليها والله العظيم لا بغيت تعيشوا هانيين، حتى واحد ما يخطط لكم عيشكم. تمسكوا في ربي، تمسكوا في ربي، تمسكوا في ربي، من تتحدوا تمسكوا في ربي، وحبسوا الهضره، وحبسوا الهضره، هضروا في الناس وهضره في الناس نميمه. ما كل واحد شوف كمال لله، حنا عباد كاع فينا اخطاء، كمال لله مالك. حنا بكري كنا نقولوا، سامحوني هذه الكلمه، سامحوني نسا وسامحوني، كنا نقولوا نسا من يروحوا الحمام يقعدوا قن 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 قن. درك قن قن هذه نقصت عند الرجال، هذه قن قن هذه ما فاهمين والو. درك ما تريح مع واحد يقول لك على بالك عاودي انا راني باير معاك plaisir نضحكوا ونلعبوا، على بالك هذه شغل عاد وخلي ما عندك. انا ما نكثرش عليكم، انا سمحوا لنا الكلمه، 40 مليون جزائري هذا الفيديو هذا انا ما رانيش جاي contre ولا شغله. بنادم من يكون عنده من يبغي يتجه مكان وسي خوتي يكون عنده هدف، يكون عنده تخمام، يكون عنده adresse، معرفه، ما عليه سلك روحك من الفيسبوك ومن بعد روح الروس. الحاجة الاولى ما عندكش ثاني بوجباب، ما تعرف تصنع والو، حبه بيض ما غسلتهاش في بلادك بتروح على الروس نتاعو غادي يطيبوك بالباله والفاس في الروس، وعلى بالك غادي يكتلك البرد، وغادي تولي مدمن تاع شراب، وغادي حياتك تنخلع فيها، تحسب روحك انت هذيك la belle vie هذه بلا ما تعب، غادي دير هكا ترمش، غادي تلقى روحك عندك 75 عام وانت يا غير مسكين غير تعشيره هذه داتك لا situation لا والو. حمد ربي راك هنا بين مواليك، ها اللي تموت شكون يجيب لك خبرك؟ شكون يجيب لك خبرك؟ شكون الولاد اللي ديرهم كي دايرين خويا العزيز؟ الولاد اللي ديرهم ما يسمعوش بيك غدوه، بتقول انت جزائري ود مع الجزائر محمد هذاك صاي ولفت لها l'ampoule حمراء بتجيبها هنا يشوف noir et blanc، على بالك شي كدير؟ غادي تصنع قنبله، تصنع قنبلة بلا ما على بالك، تصنع قنبلة بلا ما على بالك. انتوما كونكم عرب نيشان، كونكم عرب ما تخلطوش الدم، ديروا كيما جدودكم ما يخلطوش الدم. هكا بنات بلادنا انا جزائريات الله يبارك، بنات فاميليا مأصلين والحمد لله يا ربي، انسان تعقل. هذا ما كان غير امهات شوية يلعبوا الدور تاعهم، اللي عندها شي بنت قال بنتي ستري روحك ومنا ومنا ومنا، باش الانسان هكا تسرح بنتها، ما تشوفش بنتها في عود الزواج، بنتها في عود الزواج عندها 28 عام لابسه سروال مزير، تقول لك وقتي اتق الله في نفسك، انت عندك كلوه الاخرى عندها كلوه، انت عندك مشران الاخرى عندها مشران، اللي عندك عند اختك. هذا ما كان كاع خواتاتنا وكاع راهم تاني كاع كيف كيف، اتق الله في نفسك مالكي. والشباب هادي تاني يعرف، انت كتعود تلبسي سروال تقولي هذا راجلي ويبغيني ومنا، ما عاد يجي يديرك في عقله اختي، ما عادش يديرك في عقله. علاش انت حياتك فوتيها غير سروال وتبغي les araignées وتبغي hip hop، تسمعي هذيك مامسي مامسا ماما cousin ولا ما على باليش العالم راكي عايشه فيه انت. هو راه يتوقت من يجي l'âge تاع الزواج تاعها انت تنسحبي من حياته، هذه باينة بلي انت تنسحبي من حياته، غادي يروح لهذيك المسطوره. خاطر حنا الجزائريين كاع نعرفوا روحنا، ما نبغوش نسانا حنايا يكونوا عندهم القرون، نسانا يكونوا تحتنا عقلات بنت فاميليا حاجة ولله، ما نحقروهمش، نعطوهم حقهم ونرعوهم والحمد لله يا ربي. وانسان يفيق ودوك خدام تقدر مكتوب هذاك شهريتك ولا ما على باليش حطها لولادك. حنا الله يعفو علينا غير من الدخان والقهوة هذه تاع البريس تاع برا، عندها مكان ما نديرو والو حنا يا خويا. هذيك المكتوب هذاك ولادك يصرفوا به مع حقهم، هذاك حقهم هكا وقليل اللي يقول الله يسمح لنا ربي منهم. وتسيا بيت عليا الروس عزبها تروح عليا الروس، راك عابي يا خويا كراك تخمم ولا مش عابي؟ ها شال بيي سهلة دراهم البيي، شوف تامني تطلع تريح في مدينة جديدة، دير قوطي تقول لهم غشر انا كرهت بيت العروج الا يمولك دراهمك، يقول لك روح الروس روح خويا الله يسهل. كاين ناس تاع خير، كاين رجال يوقفوا نعرفوا، كاين رجال يوقفوا. السلام عليكم كلام خويا. والله يروح الروس. راني داير فيديو.